السلام عليكم. هي 2025 هي دخلت. غنقول هضره وحده وغنمشي بحالي. اللي غنقول بزاف الدراري بانوا لي ماشي كلشي، اغلبية فهمتي، بانوا لي مأثرين بالحبس. اخوتي خايل لا ما ضرب الحبس، شنو الحبس فيه، الحبس شنو فيه، وما تدخل الحبس شنو تعدل فيه. مأثر بالحبس وعضرها بالحبس، وانا والله يعطيني الحبس. علاش كتقول هاد الهضرة اخي؟ علاش هضرها بالحبس؟ علاش هضرها بالحبس اصاحبي؟ علاش هضرها بالحبس؟ وعلاش مأثر بالحبس؟ واقسم بالله انت ما كضرب الحبس ولا كضرب الحبس. نضرب الواقع، انت ما كضربش الحبس، الوالدين ديالك هما اللي كيضربوا الحبس. ملي كتشبر وما تابعينك مجرجر، هاود commissariat، هاود اللي اخر طلع، هاود طلع، هاود قفة، هاود وكذا وما عرف شحال، والوالدين ديالك هما اللي كيضربوا الحبس. الدراري اخوتي اخوتي اخوتي، وواعو واعو، واقسم بالله ما كضربوا الحبس، والحبس ما عنده باش يزيدك، عا كتضيع راسك وكتضيع معاك الوالدين ديالك. خوتي خوتي فكروا بعقلكم شنو كتعملوا. حاول ما امكن ملي تجي تعدل شي حاجة فكر 100,000 مرة، وقدر عيدك الحنينه وديك الشرفة اللي عندك في الدار، قدرهم. انا تلفت لي الهضرة اخوتي، الله يرحم لكم الوالدين، راه الحبس ما تبغيهش يلعدوك. خوتي حيدوا من هاد العقلية اللي في راسكم، حيدوها منكم، راه ما كضربش الحبس. نقولها لك ونعاودها لك، الوالدين ديالكم هما اللي كيضربوا الحبس. نتمنى يوصل ال message.